ونشوف ايه هي الاسباب المهمه جدا اللي بتسبب تبول ارادي طبعا بس متكرر ليلي، كل شويه داخلين خارجين راجعين خارجين. غير طبعا ان الواحد بيصحى الصبح متنرفز متعصب، ما خدش كفايته من النوم، مش عارف ينام نوم عميق، كمان بيقلق الناس اللي حواليه، ما هو بقى داخل خارج على التويلت، فطبعا الناس اللي حواليه بتكون متضايقه قلقانه برضه، هي برضه مش عارفه تنام، مع ان الحلول بسيطه جدا. طيب خلينا نعرف ايه هي اكتر الاسباب الشائعه، وبعد كده خلينا نعرف ايه الحلول. السبب الاولاني اكتر حاجه شائعه ان الواحد قبل ما ينام ياخد حاجه فيها كافيين، خلاص كده الشاي الاخضر فيه كافيين، الشاي الاسود طبعا فيه كافيين، القهوه، الكابتشينو، اللاتيه، كل حاجه، حتى كمان في بعض الحاجات اللي انا لو اخدتها بخنيس بلاتا، انا هكتبها برضو هنا بعض الاعشاب، كل الاعشاب اللي انا هذكرها هنا هقولها بالعربي، هقولها بالانجلش، هقولها بالالماني، خلاص، عشان كل واحد في الدوله بتاعته يدور عليها بشكل او باخر. ساعات بتبقى من عند العطار حاجه كده يعني مثلا عشب كده مثلا يغليه او يطحنه او حاجه زي كده، وساعات بتبقى موجوده في الصيدليات، موجوده على هيئه كبسولات، ده موجود وده موجود تقريبا في كتير من دول العالم، فانا عشان كده انا هكتب اسم العشبه وانتوا دوروا عليها في البلد بتاعتكم بالطريقه، وخدوا الجرعات اللي انا بقول عليها للمده اللي انا بقول عليها. خلاص كده. طيب فدي السبب الاولاني، الواحد بيشرب ميه كتير جدا او بيشرب حاجه مدره للبول، الكافيين مدر للبول، اللي انا بشربه ده دلوقتي ده مدر للبول، يعني جست ان انا هشرب هيزود معدل دخولي التويليت. الصبح بيبقى حلو جدا، انا كده بنظف جسمي، انا كده بخرج الميه الزايده مثلا، ده ممتاز جدا، لكن بالليل ده كده دمار، انا كده مش هعرف انام خلاص، ومش هيجيب اي فايده، مش هيجيب حرفيا اي فايده. طيب العلاج ايه؟ 3 ساعات يا جماعه قبل النوم من فضلك مفروض نقلل او نقلل جدا الميه، وطبعا نوقف اي حاجه فيها كافيين خالص، اوكي؟ 3 ساعات على الاقل. مثلا انا مثلا بنام الساعه 10، من اول الساعه 7 انتبه كده ان الميه ايه تقل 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 معايا، طول النهار اشرب على قد ما اقدر، لكن قبل النوم ب3 ساعات ده يكفي جدا ان انا اي ميه زياده هتخرج فاقدر انام بعد كده نوم تيف، نوم عميق، ده هيساعدني بعد كده وانا بشتغل تاني يوم او وانا بقوم بواجباتي تاني يوم. اوكي. الحاجه الثانيه الاكثر شيوعا هي التهابات، اوكي، التهابات بكتيريه، دي بتصيب النساء يمكن اكتر من الرجاله بكتير جدا، لان مجرى البول عند النساء بيبقى صغير جدا، فهم بيكونوا عرضه للانفلاميشن او للانفكشن اللي هي الالتهابات او العدوى، اوكي، العدوى البكتيريه اكتر من الرجاله، بس برضه ستيل هي بتحصل. دي كمان بنلاحظ قوي فيها ان نسبه اليورين او البول اللي هي بتنزل كل مره بتبقى كميتها صغيره جدا، خلاص، ده بسبب البكتيريا اللي موجوده فيها، احنا هنتكلم عليها، هنشوف العلاج في الاخر، بس ده السبب الثاني.